إذاعة سلطنة عمان تقدم أصوات تتحدث إلينا. تعود إلينا موسيقى متلاشية، صدى بعيدا يرجع الصوت. الصوت والصدى. إعداد وتقديم صالح بن علي العامري. تنفيذ منى بنت سالم المسلمية. الكعكو أو البسكويت أو الجاتو بدل الخبز. في قطعة نثرية للشاعر الفرنسي بودلير نقرأ ما كتبه في إحدى رحلاته عن مشهد شخص تسول من بودلير رغيف خبز، وقد سمى المتسول الرغيف جاتو أو كعكة. فكرت في ترميم التعب وفي تخفيف الاشتهاء المترتبين على صعود طويل كهذا، يعني غبطة تأملاته واستغراقه في أفكار مرفرفة. فسحبت من جيفي رغيفا كبيرا وإناء من الجلد وقارورة إكسير كان الصيادلة يبيعونه في ذلك الوقت للسياح لمزجه عند الحاجة بماء الثلج. في هدوء قطعت الخبز، وفجأة دفعتني همهمة إلى رفع عيني. كائن هزيل رث أسود مشعث الشعر وقف أمامي، وعينه الغائرتان الضاريتان وكأنهما تتوسلان. التهمتا قطعة الخبز، سمعته يتمتم بصوت خافت أجش: جاتو. لم يكن بوسع الامتناع عن الضحك وأنا أسمع التسمية التي تكرم بها على رغيفي شبه الأبيض، وقطعت له منه قطعة لا بأس بها قدمتها إليه. دنا ببطء دون أن تفارق عيناه الشيء الذي يشتهيه، ثم خاطفا القطعة بيده ابتعد بسرعة، وكأنه يخشى من أن لا يكون عرضي نزيها أو من أن أكون قد ندمت عليه بالفعل. بعد ذلك يصف بودلير مشهد عراك بين ذلك الشخص الذي قاسمه رغيفه وشخص آخر أراد انتزاع الرغيف من الشخص الأول. يقول بودلير: كان الجاتو ينتقل من يد إلى يد ومن جيب إلى جيب، ولكن يرى الحسرة لقد تغير حجمه هو الآخر. وعندما توقفا أخيرا مكدودين لاهثين داميين لاستحالة المواصلة، لم يعد هناك، والحق يقال، موضوع للعراك. كانت قطعة الخبز قد اختفت، كانت قد تبددت وتحولت إلى فتاة يشبه حبات الرمل التي امتزج بها. هذا المشهد كدر المشهد الطبيعي في نظري، والفرحة الهادئة التي كانت روحي قد انشرحت فيها قبل رؤية هذين الإنسانين الضامرين تبددت تماما، وظللت حزينا من جراء ذلك لوقت طويل وأنا أردد لنفسي بلا توقف: هناك إذن بلد رائع، يعني بلده فرنسا، يسمى فيه الخبز بالجاتو، قطعة حلوى نادرة بحيث تكفي لإشعال حروب بين الأشقاء. ماري أنطوانيت هي زوجة ملك فرنسا لويس السادس عشر الذي اعتلى عرش فرنسا، واعتلته معه وهي ما تزال في 19 من عمرها. عرف عنها ولعها بالخيل وركوبها وسباقاتها ورهاناتها،
وكذلك ولعها بالحلي والمجوهرات. وقد كانت تلك الفترة من أسوأ الفترات التي مرت بفرنسا، حيث كان أفراد الشعب المساكين يشعرون بدمائهم تغلي في عروقهم كلما فكروا فيما أصيبت به الخزينة العامة من عجز. وكان الإقطاعيون يفرضون السخرة على الفلاحين، وكان النبلاء يدوسون بأحذيتهم على رؤوس الناس وينتهكون حقوقهم وكرامتهم، ويزجون بهم إلى السجون بسبب وبدون سبب. وكان المجتمع يغلي بالغضب والرفض لهذه الأوضاع اللا إنسانية، بينما كان الملك لويس السادس عشر في قصره الفاخر في فرساي يستمتع بالرفاهية والترف والسهرات الناعمة. لذلك انتفض الفرنسيون وثاروا في وجه مليكهم وملكتهم، وعندما بلغت الضوضاء مخدع ماري أنطوانيت سألت عما يريدون، فقيل لها يريدون خبزا. قالت لهم ظنا منها أن لا شيء يعجب العمال ليأكلوا الجاتو أو البسكويت. ورغم محاولة لويس السادس عشر وماري أنطوانيت الفرار إلى بلجيكا، فقد تم إعادتهما وأقيمت مقصلة في ساحة الكونكورد وسط غبطة الباريسيين، حيث جز رأسهما بالمقصلة. لقد كانت مظاهرة نساء فرنسا في 5 أكتوبر من عام 1789 بداية النهاية للنظام الملكي في فرنسا، وهي أول مظاهرة نسائية في التاريخ، حيث زحفت 8,000 امرأة، بينهن بايعات سمك وبايعات زهور وبايعات هوى، نحو قصر فرساي. هذه المظاهرة النسائية هي التي أشيع فيها أن ماري أنطوانيت قالت فيها للنساء المتظاهرات عندما أخذن يطالبن بالخبز: كلوا جاتوه. وقد نفى الكثيرون أن ماري أنطوانيت نطقت بمثل هذه العبارة. قصة هذه العبارة قصة شعبية، ويبدو أنها كانت من فولكلور الثورة الفرنسية، فرغم أخطاء ماري أنطوانيت الفادحة وخطاياها الكثيرة، إلا أنها كانت خلال هذه المظاهرة النسائية مثقلة بالهم والكرب الشديد والإحساس المر بهول المأساة التي تحيط بها وبأسرتها، ولم تكن في حالة نفسية وعقلية تتيح لها أن تنطق بعبارة هازلة أو تسيء التعبير والتفكير. لقد دفعت ماري أنطوانيت ثمن انغماسها في الترف واللهو والبعد عن التفكير في المصالح العامة الأساسية، ولكنها لم تنطق بهذه العبارة المضحكة التافهة عندما كانت غارقة في مأساتها التي أودت بحياتها وحياة زوجها وقضت على الملكية في فرنسا. انتهى الأمر بمحاكمة الملك لويس السادس عشر وإعدامه. أما ماري أنطوانيت فقد تم إعدامها في 5 أكتوبر من عام 1792. من ورط ماري أنطوانيت بتلك العبارة إذن هي نفسها، أم الثورة الفرنسية وأدبياتها وفولكلورها انتقاما وثأرا من ملكة فرنسا؟ ما زال الصوت يقول أن على البسطاء والفلاحين والمعدمين أن يأكلوا جاتوه بدل الخبز، رغم أن الخبز هو الخبز والبسكويت والكعك والجاتوه شيء آخر. الصدى يمزق الحجب عن سخرية ممتقعة، عن طرافة مريرة، عن ضحك لكنه كالبكاء. الصوت والصدى. إعداد وتقديم صالح بن علي العامري. تنفيذ منى بنت سالم المسلمية.